تجربه شخصيه اتحدث، بعد ما كان مشى ليا الذوق ومشى ليا الشم ودازت عليا واحد المده اللي صعيبه بزاف بزاف. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم هاد جوج الوصفات، مشروب وطريقه اللي من اروع ما كاين، اللي غادي تشكروني وغادي ترحموني عليها. حسيتي بهاد الاعراض هادي، مشالك الشم، مشالك الذوق، عندك الام في الراس، عندك الام في الصدر، ضيق في التنفس، كتعرق بزاف، ضرك الظهر ديالك لواحد الدرجه اللي ما تصورهاش، دابا اش كتسناي او اش كتسنى؟ غادي تنوضوا تجربوا لي هاد الوصفات هذه اللي غادي نشارك معكم ان شاء الله، وبغيتكم ان شاء الله توصلوها لاكبر عدد من اللايكات، باش ان شاء الله هاد الناس اللي كيقلبوا على هاد الوصفه، اللي مرض مساك الله يشافيهم ويشافينا اجمعين، يلقاو هاد الوصفه باذن الله، وليكم وليا الاجر باذن الله. خليكم معايا ان شاء الله حتى الاخر الفيديو باش تشوفوا ان شاء الله هاد الوصفتين اللي عالجوني وغادي يعالجوكم باذن الله سبحانه وتعالى. خليكم معايا ان شاء الله حتى الاخر الفيديو. نبداو على بركة الله ونبداو كلامنا بالصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. كتفرج اختي في هذا الفيديو او كتفرج اخويا في هذا الفيديو بغرض انك مريض او شي حد في العائله ديالك مريض او شي حد عزيز عليك مريض، كنتمنى لك ان شاء الله الشفاء العاجل، والله يحفظ لك ما عز عليك ان شاء الله، وربي غادي يجيب الشفاء كلشي بفضل الله عز وجل ان شاء الله. غادي نشارك معكم هاد الوصفه اللي غادي تكون ان شاء الله رحمه للوالدين، وصفه رائعه غادي تشافيكم باذن الله، بدون ادويه بدون مواد كيماويه باذن الله، وكل شيء بفضل الله سبحانه وتعالى. فضلا منكم بغيتكم تبارطاجيو ان شاء الله هاد الفيديو لاكبر عدد ديال الناس واكبر عدد من اللايكات، اللي هو زر الاعجاب، باش ان شاء الله هاد الفيديو وصل اكبر عدد ديال الناس، باش الناس اللي مرض يوصلهم هاد الفيديو بلا ما يتعذبوا ان شاء الله، ويكون سبب في الشفاء، ويكون لكم الاجر ولي انا كذلك. نبداو على بركه الله. حسيتي بالام في الراس، الام في الحجره، ضيق في التنفس، الام في الصدر، الحراره، دابا كتفرج او كتفرج اختي في الفيديو، دابا غادي تطبقي معايا ان شاء الله هذا المشروب هذا وغادي تشربيه. غادي تحتاجي ان شاء الله حبه ديال الليمون اللي هو الحامض، يكون اللون ديالو اخضر او اصفر ماشي مشكل. غادي ناخذ ان شاء الله حبه اللي غادي تكون متوسطه الحجم. الحامض ما شاء الله غني بالفيتامين سي لواحد الدرجه اللي كبيره بزاف، والفيتامين بي، غني بالكالسيوم، غني بالبوتاسيوم، غني بالكربوهيدرات، ممتاز لمحاربة الفيروسات، كيقوي جهاز المناعة في الجسم عن طريق تحفيز الجسم على إنتاج خلايا كرات الدم البيضاء بشكل كبير، وهاد الخلايا هي المسؤولة اللي كتحمي الجسم ديالنا من الفيروسات المعدية. غادي ناخد حبة متوسطة. من بعد ان شاء الله غادي نحتاج القرنفل اللي هو المسمار. القرنفل ما شاء الله غني عن التعريف، عديدة ولا تحصى ما شاء الله، يقلل من الإصابة بالأمراض اللي كتصيب الجهاز التنفسي، كالزكام والبرد والأنفلونزا، غني بالفيتامينات، غني بالمعادن، مصدر مهم لمضادات الأكسدة. غادي نحتاج منه إن شاء الله نصف ملعقة صغيرة أو ربع ملعقة صغيرة، وغادي نديرها في الكاس على الحامض، وغادي نزيد عليها كاس كبير ديال الماء اللي غادي يكون سخون، يعني يكون سخون ماشي دافي، سخون، وغادي نزيدو عليه ان شاء الله واحد جوج زغيبات ديال الزعفران اختياري. فهذه الطريقه اللي كنت كنخدم بها اختياري، ولكن الزعفران ما شاء الله غير بوحدو رائع، كيحل القصبات الهوائيه. من بعد ان شاء الله وغادي نغطيه وغادي نخليه ان شاء الله يرتاح، كلشي موضح لكم في الفيديو. غادي ندوزو مباشره ان شاء الله للطريقه الثانيه. غادي نحتاج ان شاء الله حبه ديال البصل. البصل غني عن التعريف، كله مضادات حيويه، رائع. اش غنقول لكم، رائع لواحد الدرجه اللي كبيره. كلشي ان شاء الله غادي نشرحه لكم في اخر الفيديو. غادي ناخذ البصله اللي غتكون اللون ديالها احمر، البصله الحمراء ما خصهاش تخطاكم نهائيا، البصله الحمراء في الدار راه رائعه رائعه. غادي نقطعها قطع بحال هكا صغيره، وغادي نحتاج واحد البلاستيك اللي يكون غذائي صحي، غذائي صحي كيف ما كتشوفوا، وغادي نسد ان شاء الله البلاستيك. وخليكم معايا ان شاء الله حتى لاخر الفيديو باش نعطيكم ان شاء الله طريقه الاستعمال المشروب وطريقه الاستعمال. هاد الطريقه ان شاء الله اللي غادي تجيب معكم نتيجه ان شاء الله فوريه في ظرف 3 ايام حتى 5 ايام ان شاء الله. غادي ترحموني وغادي تدعوا معايا دعوه الخير، وانا متاكده من هذه القضيه هذه. بغيتكم ان شاء الله تبارطاجيو هذا الفيديو لاكبر عدد ديال الناس ان شاء الله باش يستافدوا منه. خليكم معايا ان شاء الله حتى لاخر الفيديو. كيف ما كتشوفوا البنات هذا هو المشروب ديالنا ما شاء الله. شفتوا المكونات اللي ما شاء الله العالم بأسره،
ولاو كيعرفوا هاد المكونات هذه اللي ما شاء الله. تجربه شخصيه البنات اتحدث، هاد المشروب هذا نفعني لواحد الدرجه اللي كبيره كبيره كبيره. اللهم لك الحمد. في ظرف 3 ايام، في ظرف 3 ايام الحمد لله رجع ليا الذوق والشم ديالي بعد ما صافي قلت صافي مشيت فيها. والحمد لله بهذا المشروب وبهذه الطريقه هذه اللي غادي نشارك معكم، غادي تشكروني وغادي ترحموني عليها. وبغيت غير رحمه الوالدين، وبغيت هاد لا فيديو ان شاء الله اي واحد مسكين مريض او كيقلب على هاد لا فيديو او تيقلب على هاد الوصفه اللي غادي تنفعو كيف ما نفعتني، بغيتو ان شاء الله يدخل فاش يدخل يلقى هاد لا فيديو. بغيتكم توصلوا ان شاء الله لاكبر عدد من اللايكات، ديك اللايك اللي كاينه تحت من لا فيديو اكبر عدد ان شاء الله، باش الناس ان شاء الله تشافى وناخذوا دعوه ديال الخير، وحتى نتوما تاخذوا الاجر والاجر لي انا كذلك. راه ما شاء الله هاد المشروب البنات راه ما خصوش يخطاكم نهائيا، غير هو خاصكم تتبعوا ان شاء الله الطريقه كيف ما شرحت لكم في لا فيديو. ما تزيدوا ما تنقصوا من القرنفل. القرنفل سخون، كاينين الناس اللي ما يقدروش يتحملوا القرنفل، خاصه الناس اللي كيكون عندهم الضغط الدموي او لا طونسيون. يعني ما خصكمش تكثروا من القرنفل لواحد الدرجه اللي كبيره. راس المعلقه او نصف ملعقه صغيره، ما ديروش ملعقه كبيره، راس المعلقه صغيره او نصف ملعقه صغيره كيف ما شرحت لكم في لا فيديو. غادي تشربوه ان شاء الله مره في النهار، مره واحده في اليوم. تقدري هاد الكاس هذا تقسميه على النهار كامل، في الصباح وفي الغداء وفي العشاء. الا بغيتي ما قديتيش عليه غادي تفرقيه على النهار وشويه شويه شويه. الا قدرتي تشربيه ان شاء الله فاش تفطري تشربيه ان شاء الله، وديري هاد الطريقه اللي غادي نشارك معاك، وغادي ديريها ان شاء الله روتين لمده 3 ايام حتى ل5 ايام. من 3 ايام حتى ل5 ايام غادي تتبعي ان شاء الله هاد الروتين يوميا يوميا ان شاء الله. وبالنسبه للطريقه اللي غادي نشارك معكم البنات كيف ما شفتوا، هذه هي البصله ديالنا. شنو غادي ندير ليها؟ غادي تاخدي واحد البلاستيك كيف ما شفتوا اللي غادي يكون صحي بطبيعه الحال. صحي راه موجود في الاسواق التجاريه، موجود البلاستيك الصحي. غادي ناخذ البصله وغندير ليها بحال هكا ونحكها مزيان باش تطلق معايا ديك المواد اللي فيها. وما تخافوش البنات من البصله. البصله راه سبحان الله كنز رباني عطاه لينا الله سبحانه وتعالى. راه اونتيبيوتيك طبيعي، مضاد حيوي طبيعي عطاه لينا الله سبحانه وتعالى. تتحسي بضيق في الصدر، الكحبه شاداك، هاد الحلق ديالك ضارك، النيوفه مسدودين، الشم ما بقاش عندك، كتحسي بعظامك ضارينك، جربي اختي هاد الطريقه اللي غادي نشارك معاك. غادي تشكريني وغادي تحمليني عليها. راه ما شاء الله في ظرف 3 ايام حتى الاسبوع غادي يرجع لك الشم وغادي يرجع لك الذوق. ما شفتو صافي بهاد الطريقه غادي نحكها مزيان بحال هكا. غادي نثني هاد البلاستيك بحال هكا هانتوما البنات، وغادي ندير عمليه شهيق زفير. غندير عرفتوا كيفاش شهيق زفير. دابا ها هي الميكا عندنا هنايا كيف ما كتشوفوا هانتوما باش تشوفوا مزيان. غادي نحلها من هنا، ما غاديش نسد هاد البلاصه بحال هكا، نخليها شويه محلوله وغادي نفخ بحال هكا. هانتوما نفخ مزيان، غادي نفخ الميكا شفتوا، وغادي ندير بحال هكا. ما شاء الله غادي تحسوا بالعافيه دخلت لكم هنا في الحلق ديالكم مزيان. غير ما توقفوش، ديروها 3 المرات غير ما توقفوش بهذه الطريقه بحال هكا. ولكن بعد هاد الطريقه صدقوني غادي تحسي بالمذاق ديال البصله. عرفي راسك راه رجع لك الشم ورجع لك الذوق في ظرف 3 ايام ان شاء الله حتى ل5 ايام. عرفي راسك راه رجع لك الذوق والشم ان شاء الله. بهاد الطريقه البنات راه اونتيبيوتيك ما تخافوش عليها، غير هو سدوا العوينات ديالكم لا تحرقكم. انا شوفوا عينيا منفوخينه غير فاش كنت كنقي فيها حرقاتني في عينيا. بيوتيك طبيعي، مضاد للالتهاب، مضاد البكتيريا، اي حاجه ما شاء الله. علاج القصبات الهوائيه، علاج الرئتين، اي مشكل عندك في هذه المنطقه ديال الصدر والمنطقه ديال الانف والحنجره راه ما شاء الله هذا هو الدواء ديالها ما شاء الله.
وبغيتكم تبارطاجيوها للناس ان شاء الله يستافدوا من هذه الوصفه، ناخذوا دعوه الخير وانتم كذلك تاخذوا دعوه الخير. وصافي البنات نكونوا ان شاء الله وصلنا لاخر مرحله. كنتمنى ان شاء الله تجربوا هذه الوصفات وتبارطاجيوها للناس ان شاء الله اللي مريض او كيحس بهذه الاعراض، وتوصلوا ان شاء الله لاكبر عدد من اللايكات باش ان شاء الله اي مريض كيقلب على هذا لا فيديو او تيقلب على هذه الوصفات ان شاء الله بلا ما يتعذب او يتكرفس يلقى ان شاء الله هذا لا فيديو، وناخذوا دعوه الخير ليكم ولينا ان شاء الله. وكنتمنى من الله سبحانه وتعالى يرفع لنا هذا الوباء يا ربي ويشافي جميع المسلمين يا ارحم الراحمين، وترجع ان شاء الله حياتنا كيف ما كانت قبل. وما تنساوش الاحتياطات ديالكم، الكمامه والتباعد. اللي ما خفتيش على راسك خاف على امك، خاف على باك، خاف على عائلتك، خاف على وليداتك، خاف على راسك كذلك. صافي البنات نكون وصلنا لاخر المرحله، ما كنسخش بكم، وجميع الوصفات اللي كطلبوا مني ان شاء الله غادي نشاركها معكم ان شاء الله يوميا كيف ما قلت لكم. يوميا ان شاء الله غادي يكون فيديو من الاقتراح ديالكم. ما سخيتش بكم البنات، وغادي نقول لكم ان شاء الله في لا فيديو الجاي.